يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يقوله الطالب للمعلم. الطالب عندما يستأذن أستاذه كيف يستأذنه؟ طيب، يعني يريد أن يقضي حاجته، هو يحتاج إلى الإجازة أو إلى الرخصة، كيف يستجيز أستاذه؟ كيف يعني يستأذنه؟ ما هي العبارات التي سيحتاجها في مثل هذه المواضيع؟ فهذه نحن اليوم في هذا الدرس ندرسها. مثلا: عفوا يا معلمي، أريد الذهاب إلى دورات المياه، تفضل ولا تتأخر. إنسان عندما يحتاج أن يذهب إلى دورات المياه، إلى الحمام أو إلى المراحيض، فكيف يستأذن وهو طالب علم الآن يريد أن يستأذن أستاذه؟ فما هي العبارة التي يستعملها؟ هو يقول للمعلم: عفوا يا معلمي، أريد الذهاب إلى دورات المياه، أي عندي حاجة لابد أن أتردد على دورات المياه المراحيض. فأستاذ يجيبه يقول له: تفضل ولا تتأخر. تفضل معناه أي يمكنك الذهاب، اذهب ولكن لا تتأخر. طيب، لطفا يا شيخ أشعر بالعطش. لطفا يا شيخ، براہ کرم اے شیخ، أشعر بالعطش. العطش هو الظمأ. الظمأ أشعر بالعطش بمعنى میں پیاس محسوس کرتا ہوں. وأريد شرب الماء، أريد أن أشرب الماء، عندي حاجة. إن كنت عطشان بالفعل، اگر آپ کو واقعی پیاس لگی ہے، فاذهب واستعجل، يمكن أن تذهب لكن استعجل. استعجل من العجلة، والعجلة العجلة من جلدی کرنا، جائیں لیکن جلدی کر لو. المعذرة يا معلمي، عندي مغص، فهل أخرج؟ المعذرة يا معلمي، من أعتذر يا معلمي، عندي مغص پیٹ کا مروڑ. فهل أخرج؟ حسنا، ٹھیک ہے. اخرج وتناول بعض المسكنات، يمكنك الخروج ولكن كل بعض المسكنات. تناول من الأكل، استعمل بعض المسكنات، يعني خذ من بعض الحبوب التي تسكن هذا الألم وهذا الوجع. فهذه المسكنات، هذه الحبوب تسمى المسكنات. فمعناه تناول بعض المسكنات أي کچھ گولیاں کھاؤ. عذرا نظري ضعيف، فهل أتقدم؟ نظري ضعيف، من لا أرى الشاشة من بعيد، كيف أرى؟ هل يمكن أن أتقدم إليكم؟ فأستاذ يقول له: تقدم ولا تزاحم الآخرين. لا بأس، تقدم ولكن لا تزاحم الآخرين، دوسروں کو تنگ نہ کرو، بحيث تجلس بين اثنين ويكون مكان ضيق جدا، فكأن هذه تكون زحمة بالنسبة للآخرين، فلا تزاحمهم. معلمي عندي رشح. الرشح ہوا زکام کا آ جانا، ناک میں وہ جو سائل مادہ ہیں وہ جمع ہو جائے. تو فرمایا: عندي رشح، فهل أستنثر في محلات الوضوء؟ الاستنثار والاستنشاق نحن درسنا في الفقه كذلك، هذا المستعمل ووارد في الحديث كذلك. ناک کا صاف کرنا هذا يسمى الاستنثار. فهل أستنثر في محلات الوضوء؟ المحلات الوضوء وضو کی جگہ جہاں وضو بنائے جاتے ہیں. الأستاذ يمنعه، لا يسمح له، يقول له: لا، استعمل المناديل الورقية. المناديل الورقية بمعنى ٹیشو پیپر. المناديل الورقية پیپر، ٹیشو پیپر استعمال کرو. معلمي عندي صداع شديد. ألم الرأس بالعربية يسمى الصداع، لا نقول بالعربية رأسي فيه صداع، لا حاجة إلى هذا، بس عندي صداع. المعروف أن الصداع هو مرض الرأس بس. فعندي صداع شديد
وأريد قسطا من الراحة. أريد قسطا أي شيئا قليلا يسيرا من الراحة. اذهب إلى غرفة الاستراحة. أستاذ يقول له اذهب إلى غرفة الاستراحة، جو آرام کا کمرہ ہے اس میں چلے جاؤ. فقدت قلمي يا شيخ، أي ضاع مني القلم، میرا پین گم ہو گیا یا شیخ. فماذا أفعل؟ استعر غيره من أحد أصدقائك من العارية، يعني اطلب قلما آخر من أحد أصدقائك. استعر غيره هذا معناه. استعر غيره أي اطلب قلما آخر من أحد أصدقائك، اپنے دوستوں میں سے کسی اور دوست سے دوسرا قلم لے لو، مانگ لو. اشعر بدوار حاد یا معلمی. دوار چکر، والحاد بمعنی تیز. اشعر بدوار حاد یا معلمی، معلمی میں بہت تیز قسم کے چکر کو محسوس کرتا ہوں. لا بأس طهور إن شاء الله، لأن كل إنسان عندما يصيب بمثل هذه الأوجاع والآلام والمصائب كل هذه لا تكون إلا طهارة من الذنوب وكفارة لها، فلا بأس طهور إن شاء الله. عندي حمى يا شيخ. الحمى بمعنى بخار. عندي حمى يا شيخ، مجھے بخار لگا ہے یا شیخ. اذهب وتناول خافض الحرارة. اذهب چلے جاؤ، وتناول خافض الحرارة. خافض الحرارة مثل بنادول، يعني الحبوب التي تخفض حرارتك، حرارت جسمك. آپ کی جسم کی گرمائش کو کم کرنے والی دوائی اس کو استعمال کرو. تناول من استعمال کرو. خافض الحرارة الدواء التي تخفض، يعني الدواء الذي يخفض حرارة جسدك فاستعمله. طيب يكفينا هذا القدر إن شاء الله تعالى، ثم نكمل في الدرس المقبل أو الذي بعده إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.